Algérie, bonjour, 15 service salon. الو، صباح الخير. صباح النور. صباح الخير اختي. صباح النور، نعم مسيو. صباح، السلام عليكم. وعليكم السلام. اختي نسقسيك. نعم. انتو يا ودي la puce تاعي. Oui. كي نعيط. Oui. زعما كي نحب نعيط كاش واحد ولا تبدا تقول لي الكاسيطه، تخرج لي واحدة المخلوقه تبدا تقول لي عيط 777. شحال رقم الهاتف تاعك monsieur؟ Marqué. Oui. 077. Oui. 15. Oui. 80. Oui. 02. 77 15 80 02. ايه. Bien monsieur، الاسم الكريم من فضلك؟ مزبش احمد. انت مزطش، la ligne تاعك راهي مليحة. كي تعيط واش تقول لك مور ما تقول لك appelez le 777؟ اه. واش تقول لك قبل ما تقول لك عيط ل 777؟ تبدا تهضر لي بالروميه. خليها تدور la cassette، تهدر بالروميه ومن بعد تعاود لك نفس الشيء بالعربيه. ايه. لازم تقول لي واش تقول لك مسيو، ها؟ ايه، تقول لي اتصل ب777. على بالي مسيو، مور ما تقول لك اتصل ب77 بعد تقول راني لك وعلاه. اتصلت، بعد راني اتصلت ب777. Oui monsieur، بصح خلي la cassette تدور واسمعها واش تقول لك مور ما تقول لك اتصل ما ب7. عنديش poste، فخلي كاسيطه تدور. نعم. كيفاه؟ Former ال numéro. تعمل. وخلي la cassette تدور مسيو وقول لي واش راهي تقول لك la cassette مور ما تقول لك اتصل ب777. تسمعي، تعمل numéro نفورمي. Former n'importe quel numéro puisque ما راكش تقدر تعيط لكاع les numéros. اللي جا نديرو. Déjà، نعم. وما دا بصح كيف كيف، c'est la même chose. Voilà، خلي la cassette تدور واسمعها واش تقول لك مور ما تقول لك اتصل ب777. ايه، direct تقول لي 777. Non، ما تقولكش direct monsieur، خلي la cassette. والله غير direct، ما كنت تكذبي فيا اختي كل ما تقولكش direct monsieur. سبحان، قسما بالله العلي العظيم غير direct تقول لي 777. خلي la cassette تدور monsieur، ما تقولكش direct، ها. وش من la cassette؟ خلي كي تعيط لكاش numéro ايه. واش تقول لك مور ما تقول لك اتصل ب777. هكذا تقول لي direct، تقول لي انا غير مزود بهذه الخدمة. Voilà، ça veut dire que ما تقولكش direct. اه. انا خطكم غير مزود بهذه الخدمه، ça veut dire que راك داير l'appel masqué في ال portable وانت ما عندكش l'appel masqué، لازم تنحي l'appel masqué من ال portable تاعك. وكيف دايرة l'appel masqué هذه؟ L'appel masqué تنحيها من ال portable monsieur. كيف موسيا؟ ما عنديش انا والو. واش عندك portable؟ ها؟ واش عندك portable؟ Grelot. Grelot monsieur، روح المنيو. ها؟ روح المنيو. وين جاي هذا ميني؟ روح عند واحد اللي يبيع les portables، قول له ينحي لك l'appel masqué من ال portable تاعك. شكون؟ وين جاي هذا؟ عند واحد اللي يعرف les portables، قول له ينحي لك برك l'appel masqué من ال portable تاعك. تسمى ما نجي عندكم ال direction تاعكم؟ بلا ما تجي la direction، اي واحد يعرف les portables ينحي لك l'appel masqué من ال portable. في الشارع normal، في الشارع هكذا ينحوها لي هذه الاخرى ماشي؟ شوف اللي يبيعوا les portables monsieur، ولا حبيت تجي la direction تفضل la direction. سماتيكا ماشي من عندكم، من ال satellite ولا ما كاش؟ Non monsieur، من ال portable ماشي من ال satellite. كاش هكذا كمبيوتر يدخلوه لي ولا ما نعرف كيفاه، شغل flashage ولا ماشي خاطي اختي. Non monsieur، هادي c'est manipulation في ال portable. ها؟ C'est la manipulation تاع ال portable. ماني كيف ناسيو؟ نعم. واش معنى ذي ماكيني في ناسيو هذا؟ في ال portable monsieur، لازم تنحي l'appel masqué من ال portable. ايه، سماتيكا problème عامل عندي ماشي من عندكم. نعم. إيه، انا نحسب نتوما شغل كوبيتوها لي ولا انا خلعت. Non، ماهيش مكوبيا la ligne تاعك مسيو. سما بشكل عادي تمشي. نعم. اختي ونسقسيك، عندي سؤال ثاني. Oui. انا حاب ندير الاخر flexi. كيفاش flexi؟ La puce فيسا flexi؟ ايه. عيط 401 مسيو، هما يقولوا لك كيفاش دير. اه. عيط 401 يقولوا لك كيفاش دير. 401؟ نعم. كذا وني من تابع. هما تاع la puce spéciale flexi. ما يخدموا معاكم ولا خاطينكم هذو؟ يخدموا معانا مسيو، بصح هما اللي يتكلفوا ب la puce flexi. صعب نفوت نخلص ولا كيف ندير؟ نعم. نخرجك واغاط. عيط لهم هما يقولوا لك واش دير. ها؟ عيط لهم هما يقولوا لك واش دير. هل انتم خاطئين؟ نعم. اه oui اخي، راكم لاباس؟ الحمد لله. الصحة لاباس؟ الحمد لله. الهنا كاين؟ الحمد لله. الحمد لله. المهم تهلاي في روحك والله يعاونك. شكرا monsieur. Merci de votre appel. Au revoir.